راديو فجر يقدم أكثر قربا مع علاء الدين حسو. تشكلت الحكومة الجديدة في 29 من آذار، وحضرها جمهور وبطريقة مختلفة عما كنا نشهده في المشهد السوري. فالرئيس السوري أحمد الشرع الذي عين الوزراء الجدد، وهي تشكيلة متنوعة، منها ما كانت قيادية ثورية ومنها ما كان لديه خبراته التقنية التكنوقراط القادرين على بناء سوريا. حول هذه الحكومة يسرنا متابعي راديو فجر أن يكون ضيفنا اليوم الوزير السابق في الحكومة السورية المؤقتة التي كانت في عنتاب، الأستاذ محمد ياسين نجار. نناقش معه حول فرص وتحديات ورؤيته أيضا حول هذه الحكومة. أكثر قربا، برنامج سياسي يناقش خبرا أو حدثا بشرح أبعاده وتداعياته. أهلا بك سعادة الوزير السابق الأستاذ ياسين نجار في برنامجنا أكثر قربا. أهلا وسهلا بكم وبمستمعيكم الكرام. راح نبدأ بداية أنه تشكيل الحكومة الجديدة، وما هو تقييمكم الموجز لتشكيل هذه الحكومة بعد نظام سقوط نظام الأسد، وهي يمكن نعتبرها الحكومة الأولى الأساسية قبل ما كانت. يعني تفضل. يعني نحن أمام مرحلة جديدة في تاريخ سوريا الحديث، طالما انتظرها السوريون، يعني منذ بداية الثورة ولاحقا بعد سقوط النظام. عرف السوريين تماما أن هذه الحكومة التي كانت حكومة تسيير الأعمال يجب أن يعقبها حكومة لانتقالية تستطيع أن تدير المشهد السوري وبطريقة تناسب الأوضاع التي يعيشها حاليا السوريين. وكما وعد الرئيس سابقا أن يكون في شهر آذار عمليات إطلاق الحكومة، حصل ذلك وفي وقفة العيد. والانطباع الأول عن هذه الحكومة، خاصة ما بعد استماع لوجهات النظر كافة، أولا الحكومة استطاعت أن تجتاز امتحانين. الامتحان الأول هو امتحان القبول الشعبي. المتابع للشأن السوري وللمواطنين السوريين لاحظوا أن هذه الحكومة تمثلهم، وأنها تراعي مشاركي كافة أنواع ومكونات الشعب السوري من حيث المشاركة، بعيدا عن المحاصصة والتي طالما عانت منه الثورة السورية خلال الفترات السابقة في قضية المحاصصة، والتي تشكل عبء على أي سلطة تنفيذية. الامتحان الثاني الذي استطاعت أن تجتازه أيضا الحكومة وهو الترحيب العربي والدولي. هذا الترحيب هام لأنه يجب أن يشعر المجتمع الدولي أن هناك حكومة قابلة للتعامل معها، تمتلك أبجديات العمل التنفيذي، تمتلك المقدرة على التواصل وتحقق تطلعات الشعب السوري، وأيضا إمكانية التواصل الدولي، خاصة أن الموقع الجيوستراتيجي لسوريا موقع هام لا يمكن تغافله على صعيد المجتمع الدولي. سوريا تقع في منطقة تقريبا قلب العالم، هي على المتوسط، أيضا لها دول جوار، سواء دول من دول الناتو وأيضا دولة أوروبية، دولة أخرى قريبة من الجزيرة، شبه الجزيرة العربية، وأيضا دولة هنا فاعلة على ومؤثرة بشكل ما، وهو أيضا إسرائيل. لذلك هذا الموقع الجيوستراتيجي أظن أن من خلال القبول الدولي استطاعت اجتيازه، وهذا الآن نحن سوف ننتقل إلى مرحلة قادمة وهو القبول الشعبي والدولي على صعيد الأداء. باختصار مهم وموجز مهم. خلينا باعتبار نحن شقين سنتحدث في هذا الموضوع عن الفرص والتحديات. خلينا نبدأ بالإيجابي. فرص هذه الحكومة كيف يراها الأستاذ ياسين نجار الوزير السابق؟
الفرص، نحن الواقع السوري من خلال ملاحظتنا وزيارتنا لسوريا خلال الثلاثة أشهر الماضية، الواقع السوري تحت الأرض تماما. الواضح أن النظام لم يكن يستثمر أبدا في كافة مرافق الدولة السورية منهكة. لذلك نحن هذا تحدي وأيضا فرصة. التحدي أن السوريين يرغبون بوجود حكومة قادرة على نقلهم من هذا الواقع المزري إلى واقع أفضل نسبيا وبشكل متدرج، وهذا هنا التحدي. يجب أن يكون هناك عملية تدرج في عمليات الانتقال، خاصة مع أن بنية الدولة كلها متهالكة. أيضا لا يوجد أي رؤى، لا يوجد موازنات، لا يوجد كفاءات خلال الفترة السابقة، وأيضا هناك ابتعاد عن التواصل مع المجتمع. لذلك لاحظنا أن المجتمع السوري كان هناك كانت معاناة شديدة على الصعيد الاقتصادي، على الصعيد الاستبداد الذي كما يمكن لاحظته أيضا فرع الخطيب، قصة حتى صفة السيارات. سعادة الوزير، خلينا نحكي بأسماء اللي تواجدت. في أسماء لها خبرة، في متنوعة، في أسماء لفتت انتباهك يعني أكثر من غيرها، يعني انتبهت يعني ممكن لا على التعيين، يعني ممكن نحكي على الاتصالات، باعتبار حضرتك كنت في الحكومة المؤقتة كوزير الاتصالات. يعني الشهادات اللي يعني موجودة، الوزير الصناعة مثلا، أو الوزارة المحدثة حاليا، يعني وزارة الطاقة عند صارت هذه الدمج، وزارة الشباب والرياضة تهتم بالرياضة، يعني كثير مهم. هذا جديد أنا عم نشوفه. الكوارث، يعني في أسماء عم نشوف هذه. أنت كيف بتشوف هذه لاستقرار سوريا؟ شلون شايفون هذول؟ يعني نحن أمام خلطة جديدة على صعيد الحكومات. نعم. هذه الخلطة تجمع ما بين الخبرات الدولة السابقة وما بين الخبرات موجودة بالقطاع الخاص، تجمع ما بين الخبرات العمرية وبين أيضا قطاع الشباب. خلطة أيضا من مدارس متعددة. السوريين خلال الفترة السابقة هاجروا وبكثافة إلى دول متعددة. نحن أمام مجموعة من خبرات الدولة، مجموعة من الحالة السورية التي بقيت داخل سوريا، مجموعة من الحالة التركية التي طلعت على الواقع التركي، مجموعة مطلعة على الحالة الأوروبية والأمريكية، وأيضا مجموعة مطلعة على الحالة الخليجية. هذه الخلطة أنا أعتبرها خلطة إيجابية، سوف تجعل هذه الخبرات تمتزج مع بعضها البعض وتقدم نموذج يتوقع أن يكون إيجابيا. لذلك التحدي، لكن كيف التعامل مع منظومة الدولة خلال المرحلة القادمة، وخاصة أننا أمام بناء منظومة جديدة في عالم الإدارة في سوريا، وهو الحكم الرئاسي. لا يوجد رئيس حكومة الآن، المسؤولية الآن تقع على رئيس الجمهورية في إدارة الحكومة بشكل عام. وهنا هذا تحدي ليس بسيطا، اجتماعات الحكومة، تجانس الحكومة، وأيضا تداخل الصلاحيات ما بين الوزارات كما تعلم، وأيضا أمام إنشاء وزارات جديدة. كما ذكرت أن وزارة الرياضة والشباب لأول مرة في تاريخ سوريا، كان سابقا الاتحاد الرياضي العام اللي هو منظمة تتبع حزب البعث هو التي تقود المشهد الرياضي، بينما نحن أمام حالة هي وزارة الرياضة والشباب، وهو حال موجود في أغلب الدول العالم متقدم. لذلك هذه حالة إيجابية. أيضا وزارة الاقتصاد والصناعة، نحن أمام حالة ليست سهلة، ولكنها أتوقع في المرحلة الأولى مقبولة جدا. هناك تنازع بالصلاحيات كما تعلم ما بين التجارة الخارجية وأيضا التجارة الداخلية وأيضا الصناعة. هناك مصالح متشابكة ما بينها، وأيضا ضرورة، خاصة نحن بحاجة إلى تفعيل حالة الإنتاج الداخلي لإيجاد وجذب حالة القطع النادر. نحن في سوريا الخزائن كما تعلم خاوية في سوريا، النظام لم يقدم أي شيء، الصناعة كانت متوقفة، عمليات التصدير متوقفة. لذلك أيضا هذه الوزارة سوف تلعب دور هام، خاصة كما ذكر الوزير نضال الشعار الذي يمتلك خبرة مهمة جدا في عالم الاقتصاد، أنهم أمام حالة غير مسبوقة من حالة التجانس مع وزارة المالية وأيضا مع حاكم مصرف سوريا المركزي. لذلك
هذا التجانس ما بين الشخصيات الثلاثة والمواقع الثلاث سوف يكون لها أيضا عامل مهم. بالنسبة لوزارة الطاقة أيضا هي عملية جذب الكهرباء بالإضافة إلى النفط والثروات المعدنية هي حالة موجودة في دول أخرى أيضا، لكنها التحدي كيف يمكن، خاصة نحن أمام حالة جذب وطلب لاستثمارات كبيرة في عالم الخدمات خاصة الكهرباء. نتكلم هنا حاليا الكهرباء في سوريا واقع سيء جدا، هي عدة ساعات تصل. هناك تحسن نسبي بسبب المنحة والدعم القطري الذي من خلال الغاز، لكن يحتاج إلى بناء منظومة متكاملة على صعيد الشبكات. هناك سرقات كاملة لشبكات التوزيع سواء على خط على توتر 330 وعلى 60 كيلو فولت، كله في هناك سرقات كبيرة أيضا على صعيد توليد الطاقة. بالنسبة لقطاع النفط كما ذكر البارحة أظن وزير أو محافظ دير الزور أنهم الآن بصدد استلام منابع النفط من قسد، وهي تتطلب كما ذكر أن هناك توقف عن تطوير منابع النفط وحقول النفط والغاز. هذا يتطلب أيضا تواصل مع المجتمع الدولي وأيضا إزالة العقوبات الدولية. كما نعلم أن الثروات المعدنية وأيضا النفط تحتاج إلى خبرات وشركات ذات نوعية كفاءة عالية تتوفر لدى الدول الغربية، لذلك ليس سهلا عملية البدء قبل إزالة العقوبات. هذه الحكومة بمجملة هي حكومة تجمع كما ذكرنا كافة المواصفات التي تؤهلها للنجاح في حال كان هناك بعض التحديات التي يمكن أن نذكرها لاحقا. يعني هنا الحديث يعني باعتبار دخلنا موجز الأهم التحديات وذكرت الاقتصادية والسياسية والحتى الإنسانية أنا بقدر بسميها. بتصورك يعني شنو هو الملف، ما هي الملفات التي يجب أن تكون على رأس أولويات الحكومة حاليا؟ البنية التحتية، أمن سلم الأهل؟ أنا وجهة نظري يجب أن نبدأ ما قبل التكلم على الملفات التنفيذية المباشرة كيف نعيد هيكلة الدولة. هناك حالة بيروقراطية مزمنة في سوريا وهناك حالة فساد مستشري. كيف نستطيع أن نبني حكومة، وخاصة أن العدد رشيق حاليا، حكومة رشيقة تعي مطالب السوريين وتخفف من الحالة البيروقراطية التي يعيشها السوريين. نحن أمام تحدي كيف ما بعد إزالة العقوبات أيضا كيف نستطيع أن نبني حكومة إلكترونية. النظام الإداري أستاذ ياسين يعني ممكن نقول كمان باعتبار نظام رئاسي ما ضل رئيس وزراء، يعني الوزارات كمان تغير يعني وصارت وزارات جديدة، هي الترتيب الهيكلية المؤسسات. إذا نحن أمام تغيير ليس سهل، يعني ممكن نعتبره جزء غير مسبوق في تاريخ سوريا. وهذا أيضا كما تعلم أن النظام البائد كان يستخدم منصب رئيس الحكومة ككبير موظفين وكشماعة للأخطاء. الآن هناك رئيس جمهورية هو على علاقة مباشرة مع الوزراء، وأيضا كيفية التحويل. هناك هذا الجسم البيروقراطي الثقيل الفاسد خلال الفترة السابقة، كيف نرشقه وكيف نجعله جسم ينفذ ويقدم الخدمات وأيضا كافة الآليات التي تجعل سهلة كما تعيش الآن في الناس في دول الخليج، في أوروبا، في تركيا. نظام الحكومة الإلكترونية يخفف كافة الأعباء التي يعاني من المواطن. أنت تحتاج في أي معاملة حكومية في سوريا إلى أيام وأسابيع لتقوم بحلها، بينما قد تستطيع من خلال تطبيق إلكتروني أن تقوم بحل كل هذه المشاكل. لكن كيف تستطيع أن تبني هذه الحكومة الإلكترونية؟ تحتاج إلى دراسة المطلوب، الانبوت والأوتبوت من الحكومة، والعملية الداخلية كيف نستطيع أن نبنيها وفق طرق سليمة سهلة تحمي المواطن وتحمي أيضا الدولة، مؤسسات الدولة. أنا أظن هذا الملف هام جدا للمرحلة القادمة. إذا استطعنا أن ننجزه بشكل جيد نستطيع من خلاله أيضا جذب الكفاءات. نحن هناك إشكالية لدى الدولة تحتاج إلى كفاءات عالية المستوى، لكن المتوسط الأجور كما تعلم لا يكفي، لا يسد رمق المواطن والموظف. لذلك لا يمكن أن تستقطب كفاءات سورية
في ظل معاشات دون خط الفقر حاليا. في سؤال يعني يشغلني أستاذ ياسين وحضرتك، يعني العلاقة مع الإدارة المحلية والسلطة التنفيذية، يعني البلديات في سوريا الجديدة كيف سيكون يعني هل هذا اللي راح يحدده الإعلان الدستوري السابق، ولا هذه الحكومة بالوزارات الحالية هي راح تعطي مجال للبلديات؟ يعني على سبيل المثال راح أحكيها بدون تعيين، يعني مثلا دار الكتب الوطنية في بلدان مثل تركيا تابعة للبلدية، بينما هناك عندنا كانت سابقة بالخمسينات تابعة للبلدية، الآن تابعة وزارة الثقافة. يعني ليس هذا للتحديد، فبالتالي هذه العلاقة هل برأيك وتصورك، لأنه داخل في تكون واضحة وإلا؟ يعني العلاقة الناظمة كما ذكرت ما بين التداخل الحكومي وأيضا المجالس المحلية مهمة، وهذا ما طرح مع الرئيس خلال اللقاءات السابقة. نعم. من حيث الحاجة الماسة في سوريا إلى اللامركزية الإدارية، نحن بحاجة إلى لامركزية إدارية تجعل المحافظات قادرة على تطوير محافظاتها بعيدا عن الآلية المركزية الشديدة التعقيد. كما ذكرت، حالة البلديات في الدول المتقدمة هي التي تقوم بنهضة المحافظات وتطورها وإلى آخره، لكن نحن أيضا بحاجة، وهذا ما ذكره الإعلان الدستوري، من تشكيل البرلمان. هناك حاجة ماسة إلى تشكيل برلمان قادم يساهم في إقرار القوانين. لا يمكن أن يكون هناك سلطة تنفيذية ناجحة إذا لم تكن هناك حكومة فاعلة وبرلمان قادر على التقييم والمحاسبة وإقرار القوانين. لذلك أنا أظن لا يجب خلال الفترة القادمة الإسراع بالإعلان عن الهيئة العليا لتشكيل البرلمان، وأيضا الهيئات الفرعية والمعايير المطلوبة في اختيار أعضاء البرلمان، لأن الإعلان الدستوري تكلم عن ثلث يعين الرئيس وثلثين يعين الهيئة العليا للبرلمان، اختيار أعضاء البرلمان. لذلك أيضا هذه المنظومة يجب أن تكون متجانسة، تستطيع من خلالها إقرار قوانين وأيضا تفعيلها خلال المرحلة القادمة. نحن أمام بناء دولة من الصفر، نحن نبني دولة حديثة يجب أن تراعي المعايير التي أصبحت متوفرة في الدول المتقدمة، وأيضا تراعي الحالة الواقع المزري بعيدا عن قضية القص واللصق. نحتاج إلى بناء منظومة سورية تستطيع انتشال السوريين وأيضا تكون متواصلة مع الشعب السوري. لا نريد الشعب السوري يطالب الآن بحكومات لا تجلس في قصور عاجية، يجب أن تكون متصلة مباشرة مع الجمهور وتراعي مطالبه وتقدم لهم احتياجاته وبدون تخدير أبر تخدير. يجب أن تكون الطروحات المقدمة قابلة للتطبيق وضمن حالة متدرجة تستطيع أن تقنع السوري أن هؤلاء الحكومة يقومون ببذل قصارى جهدهم لتحسين الوضع السيء في سوريا. إذن بحضرتك حاليا أشرت إلى نقطة مهمة أيضا، حتى هذا السقف ينبنى له إذا شبهنا ب4 جدران، يعني ذكرت جدارين، الجدار الثالث الذي يكون البرلمان، فبتصورك الجدار الرابع ماذا سيكون؟ الإعلام أم شيء ثاني؟ الإعلام. كما ذكرت لاحظنا خلال الفترة السابقة هناك غياب عن مؤسسة إعلامية توصل للمواطن السوري المعلومة الصحيحة. نحن الآن حالة، وخاصة في الحالات المشابهة في عمليات الانتقال ما بعد الثورات، يكون هناك فوضى في الأخبار، سواء الأخبار المزيفة، الأخبار المقصودة لإثارة الإرباك داخل الدولة. لذلك المطلوب وزارة إعلام، خاصة المنظومة الأحدث في العالم هي هيئة إعلام، لكن نحن أمام الآن ترسيخ وزارة إعلام في المرحلة الأولى، عليها أيضا بإصدار أو بناء تصور لقانون إعلام حديث يراعي حالة الحريات، لكنه يحاسب أيضا كل من يروج الأخبار الزائفة. لا يمكن أن يكون الحالة السورية فوضى الإعلام. وأيضا نحتاج إلى البدء بحالة التراخيص للمؤسسات الإعلامية سواء الرسمية أو الخاصة، وهي حالة ضرورية للمرحلة القادمة. وأيضا
أنا أظن نحتاج إلى ناطقين إعلاميين للمرحلة القادمة توصل للمواطن السوري المعلومة كل أسبوع، كما يحصل في الدول المتقدمة. هناك موجز إعلامي على صعيد المحافظة، على صعيد الوزارة، وأيضا على صعيد الرئاسة. في حال بناء هذه المنظومة الحديثة من التواصل مع الجماهير، سوف يشعر المواطن السوري بحالة طمأنينة، وأيضا مما يجعل المواطن السوري جزء من عملية المشاركة في عمليات التطوير وبناء الدولة القادمة. طيب نحن يعني هذا اللقاء المهم راح وصلنا شوي على نهايته، بس أنا حابب أستاذ ياسين نصائح بخبرتك ووزارتك، نصيحة نصيحتين ثلاثة للحكومة الجديدة. شو هي رسالتك لنا، نصائح إذا يعني أنا لست بوارد النصح، ولكن بوارد المناقشة وتقديم التصورات التي أراها مناسبة. في البداية يجب أن يكون هناك كما يقول عمليات مسح مباشرة لواقع الدولة من خلال نظرية 90-10. 90% على الآن الوزير أن يكون متواصل مع الجماهير خارج المكتب، و10% في المكتب. لاحقا يتم من خلاله بناء التصور المناسب لكل وزارة، وأيضا داخل الحكومة مع الهيكلة أيضا كيف نستطيع استقطاب كفاءات شابة متنورة ترغب بالمشاركة في الدولة السورية. أيضا في عمليات المطلوب خلال المرحلة القادمة أيضا الدولة الرشيقة العصرية والحرص على الإنتاج. أنا أشعر من خلال زيارتي للمدن الصناعية وخاصة المدينة الصناعية في الشيخ نجار، هناك رغبة شديدة لدى الصناعيين وخاصة في حلب التي تعتبر المعقل الاقتصادي لسوريا وأيضا مدينة الصناعة، كيف نفعل الصناعة للمرحلة القادمة حتى تستطيع أن تكون جزء أساسي في النهضة، حتى لا تتم اختراق عمليات الاستثمار التي سوف تكون قادمة إلى داخل سوريا، أن تكتسح الصناعة السورية وتسيطر عليها. نحتاج إلى بناء منظومة عصرية تجعل المستثمرين يستثمروا أيضا في الصناعة. أنا ذكرت الصناعيين. أنا في سوريا، أنا في العالم أغنى رجل في العالم لا يملك شركته، وأغنى رجل في العالم لا يدير شركته. لذلك المفهوم الحديث في الصناعة يجب أن يدخل أيضا إلى سوريا من خلال بناء شركات مساهمة ومن خلال الشركات القابضة المطلوبة للمرحلة القادمة، حتى نستطيع بناء اقتصاد متين قادر على المنافسة، وهي أحد احتياجات المجتمع الدولي أيضا. يعني السؤال الأساس بيقولوا يعني بين قوسين، رأس مال بيكون جبان، يعني يحتاج إلى الاستقرار. يعني هل من مؤشرات تكون يعني المبادرين لرجال الأعمال الكبار، وأنت حضرتك راح تشفت يعني لمست على الواقع المنطقة الصناعية، يعني إلى أي مدى ممكن الصناعيين يعني للأمانة أخي على الصناعيين السوريين يختلفون عن الآخرين للأمانة، شجاع، كلهم رجال شجعان وراغبين. هناك حالة غليان لدى الصناعي السوري من رغبته في عملية الانطلاق. لذلك كانت هناك علاقة مع الجهات المسؤولة، سواء مدراء المدن الصناعية ووزير الصناعة والاقتصاد. نريد المزيد من التقديم التحسينات والتطويرات التي تسمح لنا بتطوير صناعتنا. لذلك لاحظت أنا على سبيل المثال كانت هناك نقاشات حول توفير الطاقة، حول أسعار الطاقة، كيف ننافس في أسعار الطاقة، كيف تكون أسعار الرسوم الجمركية قادرة على تشجيع الصناعة. لذلك هذه المعادلات التي تسمى معادلات سحرية يجب أن تتوفر لدى الحكومة القادمة، وخاصة أن وزير الاقتصاد أصبح كما ذكرنا يحمل 3 سلل في يد واحدة. لها إيجابيات مهمة أنه يكون مطلع، لكنه سوف يتحمل أيضا مسؤولية كبيرة في دفع عجلة الاقتصاد إلى الأمام. محمل كبير هذا أستاذ ياسين. يعني أنا أظن في حال بنى فريق، يعني الوزير لا يوجد بالمنظومة الحديثة للحكومات والإدارة الون مان شو، لا يوجد رجل خارق بمفرده. المنظومة يجب أن تكون قوية من خلال فريق عمل متجانس تضم الكفاءات. الوزير يحتاج إلى معاونين، وأنا هنا أطالب أيضا باستقدام
الحالات الشخصيات الخبراء المنشقة. يعني هناك أيضا يجب الاستفادة من خبراتهم السابقة، سواء على الصعيد الدبلوماسي، أيضا على العسكري الأمني، لأن الملف العسكري والأمني كما تعلم ملف هام، لأنه لا يوجد أيضا تطور إذا لم تكن هناك مؤسسة عسكرية وطنية وأيضا مؤسسة أمنية تحافظ على الأمن والسلم داخل الوطن. لذلك أنا ذكرت وناقشنا مع الأخوة في القيادة حول عملية كيف نستطيع أن نستفيد من هذه الخبرات سواء على الصعيد الاستشاري أو التنفيذي. هناك شخصيات يمكن أن يستفاد منها خلال المرحلة القادمة، يجب الإسراع في عمليات استقطابها للمرحلة القادمة. طيب في الختام يعني كنت أسألك سؤال تقليدي بس هو واضح، متفائل مستقبل سوريا؟ يعني أنا بطبعي بتعرف أخي علاء متفائل دائما، لم أكن في يوم من الأيام نعم. متشائم، وهذا منذ بداية انطلاقة الثورة. أنا متفائل بغض مشرق. السوريون قادرون على بناء نموذج سوف يكون ملهما للمنطقة بأكملها بإذن الله. بإذن الله. آخر كلمة رسالة للسوريين اللي عم بيسمعوا. يجب طي صفحة الماضي، لكن عبر أسس سليمة، عبر بناء هيئة عدالة انتقالية، هي ضرورية للمرحلة القادمة، وأيضا الإسراع بعمليات إعادة الإعمار على القيادة، وأيضا التجاوب من المواطنين، تكون تبني سوريا وفق أسس سليمة بعيدا عن حالات الكلاسيكية في بناء إعادة الإعمار. ليس إعادة الإعمار هو فقط إعمار أبنية، لكن نحتاج إلى إعمار من على صعيد التعليم، على صعيد تنمية الريف. تنمية الريف أنا أظن حالة مهمة جدا للمرحلة القادمة، وأظن أن سوريا بمجملها من ساحلها إلى صحرائها، من شمالها إلى جنوبها، قادرة بهذه المنظومة التي استطاعت أن تقتلع أسوأ نظام ديكتاتوري في العصر الحديث، قادرة أيضا على بناء نموذج يستطيع من خلاله دعم المنطقة، وأيضا أن تكون علاقة ذات علاقة جوار جيدة تساهم في استقرار المنطقة خلال المرحلة القادمة. سعادة الوزير السابق الأستاذ ياسين نجار أبو غسان صديقنا العزيز أيضا، أخي أبو محمود، يعني نشكرك على هذا، ونتأمل أنه لقاءات أخرى، وإن شاء الله نسوي اللقاء القادم بحلب بإذن الله. بإذن الله. شكرا على التواصل، وأتمنى لقناتكم الإعلامية خلال المرحلة القادمة أن تساهم برؤية إعلامية تساهم بإعلام حر يكون قريبا من المواطن وينصح أيضا السلطة التنفيذية. قريبا إن شاء الله سيكون لنا مركز في ربما الأساسي في حلب إن شاء الله. إلى اللقاء. بالتوفيق إن شاء الله. بالتوفيق. كنتم مع علاء الدين حسو في برنامج أكثر قربا.